السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو الدرس ديال المعادلات من الدرجه الاولى للسنه الثانيه اعدادي. ديفينيسيون نقراو لا ديفينيسيون غادي نشرحوها ان شاء الله من بعد نديرو التمارين. une équation est une égalité comportant ou un ou plusieurs nombres inconnus définis par des lettres que l'on nomme les inconnus de l'équation. المعادله كتعرف بمجاهيل. يقدر يكون مجهول واحد جوج او لا اكثر. اكزامبل بحال مثلا جوج اكس زائد 5 كتساوي 7 ايتين كواسيون لانكوني، هي معادله مجهول اكس ونديكي لي دي بروميير دوغري، انها من الدرجه تنقولوا بانها من الدرجه الاولى. كار لا بلي غران بويسونس دو اكس اي 1 اكس ايغال موان 1 n'est pas une solution de cette équation. En effet on a هاد x كيساوي ناقص واحد. هاد المعادله ناقص واحد ماشي هو حل لهاد المعادله، لان فاش غادي نعوضو x بناقص واحد غنديرو جوج في ناقص واحد زائد 5 غادي تعطينا هنايا جوج في ناقص واحد جوج زائد ناقص جوج زائد 5 يعطينا زائد 3 تيخالف لنا 7. 3 كيخالف 7. x كيساوي واحد est une solution de cette équation. En effet on a جوج x غادي نعوضوها بواحد، غنديرو جوج في واحد زائد 5 كتساوي لنا جوج زائد 5 كتساوي 7. اذا واحد حل هذه المعادله. 3 في x زائد 5 كيساوي لنا 6 في 5 ناقص واحد est une équation l'inconnu x. هي معادله من معادله بمجهول سميتو x. جوج est une solution de cette équation car si x égale جوج تساوي 3 في جوج زائد 5 كتساوي 11. اذا 6 في جوج ناقص واحد كتساوي donc l'égalité est vraie pour x كيساوي جوج، يعني جوج حل هاد المعادله. En revanche 7 n'est pas une solution de cette équation car si x égale 7 المهم 7 ماشي حل هاد المعادله. ثانيا égalité et opération. Règle. Une égalité reste vraie si on ajoute ou si on soustrait un même nombre à ces deux membres pour tout nombre A, B et C. إلا زدنا في المعادلة، إلا زدنا في الطرفي ديال المعادلة أو نقصنا المعادلة كتبقى هي ما كيتغير فيها حتى شي حاجة. سي A كتساوي B alors A زائد C كتساوي B زائد C et A ناقص C كتساوي B ناقص C. Règle. Une égalité reste vraie si on multiplie ou si on divise ces deux membres par un même nombre non nul. إلا ضربنا في المعادلة في طرفي المعادلة، ضربنا أو لا قسمنا في طرفي المعادلة على نفس العدد فإن المعادلة ما كتغيرش. résoudre une équation d'inconnu x. Si trouver tous les nombres qui حلول المعادلة بمجهول x. Si trouver tous les nombres qui mis à la place de la lettre x dans l'égalité donnée rend cette égalité vraie. Ces nombres sont appelés les solutions de l'équation. مهم هنا كيهضروا على حلول المعادلة. باش تفهموا مزيان غادي نديرو لي زيكزيرسيس باش تفهموا. غنديرو بعض التمارين. غنديرو التمرين الاول ايكواسيون دي تيب من نوع. غادي نديرو التمرين 1 و 2 الصفحه 137 ديال المعادلات. غادي نبداو على بركه الله.
المعادلة الأولى قلنا غادي نديرو التمرين 1 باج 137. المعادلة الأولى إكس زائد 6 تساوي 8. غادي نديرو إلا بغينا نتخلصو من زائد 6 نديرو المقابل ديالها، والمقابل ديالها غادي نزيدوه في الطرفين ديال المعادلة بجوج، على اليمين وعلى اليسار. غادي نديرو إكس زائد 6 ناقص 6 تساوي 8 ناقص 6. هادو بجوج كيعطيونا صفر، إلا نديرو إكس يساوي 8 ناقص 6 اللي هي 2. إذا حل المعادلة هو 2. غادي نديرو ثانيا المعادلة الثانية إكس زائد 1 كتساوي ناقص 2. غادي نديرو المقابل ديال زائد 2 اللي هو ناقص 1. إكس زائد 1 ناقص 1 كتساوي ناقص 2 ناقص 1. هادو بجوج كيعطيونا صفر، يبقى لنا إكس كيساوي ناقص 2 ناقص 1. كنحتفظوا بالإشارة الناقص وتنجمعهم حيت عندهم نفس الإشارة هي ناقص 3. غادي نمروا للمعادلة الثالثة، المعادلة الثالثة اللي هي إكس زائد 1 على 3. إكس زائد 1 على 3 كيساوي ناقص 2. نديرو إكس، غنديرو المقابل ديال زائد 1 على 3 هو ناقص 1 على 3، زائد 1 على 3 ناقص 1 على 3 كيساوي ناقص 2 ناقص 1 على 3. هادو بجوج كيعطيونا 0. نديرو إكس كيساوي ناقص 2 في 3 ناقص 6 زائد ناقص 1 على 3 إكس كيساوي ناقص 7 على 3. دابا غادي نمروا للمعادلة الرابعة تي ناقص 7 تساوي 3. تي المقابل ديال ناقص 7 هو زائد 7 ناقص 7 زائد 7 كيساوي 3 زائد 7. إذا هادو بجوج كيعطيونا 0. إذا تي كيساوي 10. 10 هي حل ديال هاد المعادلة. غادي نمروا دابا للخامسة. المعادلة الخامسة اللي هي تي ناقص 5 تساوي تي ناقص 5 كتساوي ناقص 3. غنديرو تي ناقص 5 زائد 5. المقابل ديال ناقص 5 هو زائد 5 كيساوي ناقص 3 زائد 5. هذه كتساوي لنا 0. المعادلة الخامسة كتساوي لنا هذه 0، يعني تي كيساوي عددان لهما إشارتان مختلفتان نأخذ إشارة الحد الذي له أكبر قيمة ثم نطرح، زائد
جوج، يعني حل هاد المعادلة هو 2. دابا غادي نمروا للمعادلة السادسة والأخيرة. المعادلة السادسة تي زائد 2/3 تساوي 10. تي زائد 2/3 ناقص 2/3 يساوي 10 ناقص 2/3. هادو كما قلنا كيساويو لنا 0. تي كتساوي 10 في 3 هي 30 ناقص 2 على 3 يساوي 28 على 3. إذا نحل هاد المعادلة تي كيساوي 28 على 3. دابا غادي نمروا للتمرين الثاني. التمرين الثاني équation du type ax يساوي b égale b. ax égale b. résoudre les équations suivantes. أعطي حلول المعادلات التالية. المعادلة الأولى اللي هي 3x كتساوي 9. 3x كتساوي 9. شنو غادي نديرو دابا؟ غنضربو في المقلوب ديال العدد 3 اللي هو 1/3. غنديرو 1/3 في 3x، وإلا ضربنا هنايا في المقلوب حتى الطرف الآخر من المعادلة خاصنا نضربو في المقلوب. 9 في 1/3 كنختزلو بثلاثة. 3 كتبقى لنا 1x، يعني x كيساوي 9 على 3. 9 على 3 كتساوي 3. اختزلو. إذا نحل هاد المعادلة هي 3. نمروا للثانية. المعادلة الثانية اللي هي 2x يساوي 0. يعني إلا ضربنا في المقلوب ديال العدد 2، يعني الحل ديال المعادلة x كيساوي 0. 1/2 في 2 x كيساوي لنا 0 في 1/2، يعني x كيساوي 0. غنمروا للمعادلة الثانية. المعادلة الثانية الثالثة، عفوا المعادلة الثالثة. نمروا للمعادلة الثالثة اللي هي 5t كتساوي ناقص 3. غنضربو في المقلوب 1/5 في 5t كتساوي ناقص 3 في 1/5. كنختزلو ب5 كتعطينا t كيساوي ناقص 3 على 5. غنمروا للمعادلة الرابعة. ناقص 2t كتساوي 8. ناقص 2t كتساوي 8. كنضربو في المقلوب ديال ناقص 2 اللي هو ناقص 1 على 2 في ناقص 2t كتساوي 8 في ناقص 1 على 2. هادي كتمشي مع هادي
ناقص في ناقص كيعطينا زائد. كتبقى لنا تي كتساوي 8 ناقص 8 على جوج كتساوي ناقص 4. دابا غادي نمروا للمعادله الخامسه. اللي هي ناقص 7 إكغيك تساوي ناقص 4. كذلك كنضربو في المقلوب ديال ناقص 7 اللي هو ناقص 1 على 7 في ناقص 7 إكغيك كتساوي ناقص 4 في ناقص 1 على 7. كتمشي ناقص 7 مع ناقص 7 كتبقى لنا إكغيك كتساوي ناقص في ناقص تعطينا زائد 4 على 7. غنمروا للمعادله السادسه والاخيره. ناقص 2 إكغيك ناقص 2 إكغيك كيساوي 0. كنضربو ناقص 1 على 2 في ناقص 2 إكغيك كتساوي 0. كيمشي مع هذا 0 في ناقص 1 على 2 ولكن كتعطينا 0 نيس إكغيك كتساوي 0. إذا حل هذه المعادلة هو 0. السلام عليكم، ما تنسوش تابوناو في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. وغادي نكتفيو بالتمرين 1 و 2 الصفحه 137 وان شاء الله في الحصه المجيه غادي نكملوا التمارين اللي بقاو لينا. والسلام عليكم.